وهي عمل نظام كامل للتعقيم خاص بالموظفين في الشركات الكبيرة اللي فيها عدد موظفين كبير، أو المجمعات السكنية أو المجمعات الحكومية، وهي تعقيم الموظفين قبل دخولهم للعمل أو خروجهم من العمل. طبعا النظام أو الغرفة اللي احنا عملناها مصنعة بطريقة هندسية بحيث انها تكون من مواد نظيفة ومواد قابلة للتنظيف، معمولة من ستينلس ستيل ومن الألمنيوم. طبعا المرحلة الأولى في هاي الغرفة زي ما احنا شايفين اللي هي ما قبل عملية التعقيم. عندك بكون مجهز النظام بهايجين ماتيريال او بمادة الهايجين، بحيث انه اذا البني ادم بده يغسل ايديه او ينظفهم بالهايجين قبل ما يدخل للتعقيم بيقدر يعملها، او بده يلبس كفوف، برضه الكفوف موجودة هنا بهذا النظام. طبعا ما قبل ذلك في نظام الكتروني، وهذا الالكتروني يعمل بطريقة اوتوماتيكية، يعني ما في داعي حدا يشغل ويطفي، معمول بطريقة اوتوماتيكية. وهذا النظام نظام ذكي او سمارت سيستم، بحيث انه في عنده فوتو سيلز تعرف انه البني ادم دخل داخل الغرفة وبعديها دخل المرحلة الاولى، ومجرد ما يقطعها ببلش الاشارة هناك انه اخضر، يعني دخل على هذا النظام. زي ما انتم شايفين النظام زي ما حكينا قابل للتنظيف. هاي الغرفة معمولة بمواصفات عالمية خاصة بغرف الهايجين، فمعمولة من ستينلس ستيل حكينا، تنظيفها سهل، ومادة كل المواد اللي بعد التنظيف تنزل كل المواد تحت في درين، ومعمول الدرين بطريقة انه ينزل في نقطة واحدة فقط، وممكن هاي الماتيريال تاخذ في مكان وتعزل عن الناس، لانه زي ما انتم عارفين ممكن لا سمح الله يكون واحد مصاب وهاي الماتيريال تنزل جزء منها، فاذا تم استخدامها او ظلت موجوده في الغرفه ممكن تاذي اشخاص اخرين. فبعد ما يدخل بالمرحله الاولى بدخل على مرحله التعقيم الاولى، احنا عاملينها تو ستيج زي ما بيحكوا او مرحلتين. المرحله الاولى تعقيم في زوايا مختلفه واماكن مختلفه، الهدف منها انه نحاول نوصل لكل جزء من البني ادم او من الشخص اللي بيدخل، من زي ما بيقولوها من اخمص قدميه الى اخر شعره في راسه. فبنغطي بهذه الماده الحلو في الموضوع هنا انه احنا بنستخدم بخار، ما بنستخدم